السلام عليكم. محاضرة Satellite Communications معكم دكتور ياسر زاهدي. إن شاء الله اليوم راح ناخذ Part 9 اللي هو Satellite Subsystems. طبعا سابقا احنا أخذنا شيء على Satellite System كنظام كامل، وقلنا إنه هذا النظام الخاص بالساتلايت يتكون من جزئين، اللي هو جزء السبيس سيجمنت وجزء يسمى بالجراوند سيجمنت. والسبيس سيجمنت كان وقتها يمثل الجزء اللي هو الساتلايت نفسه بالفضاء، وجزء آخر أيضا يعتبر ضمن السبيس سيجمنت اللي هي المحطات اللي يسموها TTC&M Telemetry Tracking Command and Monitoring، اللي تحاول أن تتصل بالساتلايت وتقوم بعملية إرسال الأوامر والتعقب. هذا جزء السبيس سيجمنت. وعندنا جزء آخر سميناه الجراوند سيجمنت اللي هو كان يمثل الأجزاء الخاصة، مثل الترانسبورتابل سيجمنت، الستيشنز نوع الساتلايت، أو جزء كان الموبايل أو كان الفيكس، الأنواع الثلاثة الأخرى. الآن احنا راح نركز على الساتلايت سبسيستمز اللي خاصة بالساتلايت نفسه بالفضاء، اللي هو طبعا يعتبر جزء من السبيس سيجمنت، لكن الساتلايت نفسه راح نشوف الأنظمة الخاصة بالساتلايت. The space segment can be classified under two functional areas, the bus and the payload. الساتلايت نفسه راح ينقسم إلى قسمين كمنظومة بالفضاء، ينقسم إلى قسمين، الباص والجزء الآخر البيلود الحمولة الخاصة به. طبعا الباص يمثل refers to the basic satellite structure itself، يمثل الجزء الهيكلي الخاص بالساتلايت، يعني جزء الفيزياء الهيكل مالت الساتلايت. and the subsystems that support the satellite. هذا يمثل الباص، يمثل الهيكل الخاص بالساتلايت بالإضافة للأنظمة الأخرى اللي تدعم هذا الساتلايت. خلينا نشوف شنو الفرق عن البيلود حتى نفهم الفرق. البيلود on a satellite is the equipment that provides the service or services intended for the satellite. يمثل الأجهزة أو الجهاز اللي يوفر الخدمات اللي يقوم بها الساتلايت. طبعا نعرف أن الساتلايت يتم إرسال خدمات معينة، مثلا ممكن يكون هذا الساتلايت اللي تم إرساله يعمل التي في برودكاستنج، ممكن يكون الريموت سينسينج مثلا، يعني يلتقط مثلا صور الأرض، يدرس حالة الجغرافية للأرض. فبهالحالة أكو فد أجهزة معينة بهذا الساتلايت تقوم بهذا العمل، أجهزة إلكترونية خاصة بهذا العمل. هاي من ناحية البيلود اللي تقوم بعمل الوظيفة الأساسية يقوم بعملها الساتلايت. لكن طبعا حتى الأجهزة هذه تقوم بعملها تحتاج إلى أجهزة أخرى تقوم بدعمها. أول شيء تحتاج الجزء الخارجي من الساتلايت اللي راح يحوي كل الأنظمة، حتى هاي الأنظمة الإلكترونية البيلود. أيضا راح تحتاج إلى أجزاء أخرى، راح نشوف إنه تحاول تسهل عمل هذه الأجهزة الإلكترونية الخاصة بالبيلود، مثلا أجهزة تحافظ على الحرارة مثلا مالت الساتلايت، أجهزة تحاول أن تخلي الساتلايت يكون مستقر بمكانه وما يتغير مكانه أو يخرج عن المسار أو التوجيه مالته يكون خاطئ. Therefore the bus transports the payload to the desired position. راح الباص ينقل البيلود إلى الموضع اللي المرغوب به اللي احنا نريده. and ensures conditions, example attitude, temperature, electric power, which are required to execute payload tasks. طبعا راح أيضا شنو يسوي؟ راح يحافظ على الساتلايت بالموقع مالته، وأيضا طبعا راح يحافظ مثل ما قلنا على الحرارة مال الساتلايت، مثلا الاستقرار مالته سنشوفه، وأيضا الطاقة. الساتلايت راح يحتاج الطاقة الكهربائية اللي تحتاج هاي الأجهزة الإلكترونية مالت البيلود حتى تقوم بعملها. فإذا الباص هو يعتبر الشيء اللي يدعم الأجهزة حتى تقوم بعملها، بينما عمل الوظيفة الأساسية للساتلايت عن طريق الأجهزة الإلكترونية الخاصة به هو يكون بالبيلود. خلينا نلاحظ بهذا الفيجر illustration of the satellite bus and payload. عندنا البيلود يتكون من transponders، وهاي أخذناها سابقا، اللي يمثل electronic devices الخاصة بالساتلايت
من أجل أن يقوم بعمله. وعندنا الساتلايت أنتنز. الساتلايت أنتنز هو الأنتنة بالأريلز الخاصة بالساتلايت. طبعا احنا أخذناها سابقا. الأنتنز راح ناخذ بجزء خاص به يعني بحث. عندنا الأنتنز طبعا يحتاج الساتلايت الأنتنة. ليش؟ لأن لما الإلكترونيك ديفايس هنا تولد المعلومات وتريد ترسلها، طبعا راح تكون إشارات كهربائية electric signals. لازم شي يسوي الأنتنة make a conversion تحويل the electric signal to an electromagnetic signal وراح يرسلها. نفس الحالة إذا جاي يستقبل إشارة معينة من خلينا نقول هنا الأيرث ستيشن جاي يستقبل إشارة جاية للساتلايت، راح توصل هنا للأنتنة. الأنتنة راح يكون بتحويلها من electromagnetic signals إلى electrical signals، إلى إشارات كهربائية راح يحولها إلى داخل الأجهزة. خلينا نشوف الباص شنو بيه. بالفيزيكال ستراكشر طبعا الجزء الهيكل الخاص بالساتلايت، بجزء الاتيتيود and orbit control system AOCS اللي هو الخاص بالاستقرار وعملية السيطرة على الأوربت المدار مالته. الباور سيستم القدرة مالت الطاقة اللي حتى يولدها، شلون راح يقدر يستعمل الطاقة الخاصة به وتوليد الطاقة. الثيرمال كنترول السيطرة على الحرارة ثيرمال، راح نلاحظ انه لأن الحرارة راح تأثر على الساتلايت. تيليمتري تراكنج كوماند اند مونيتورنج TTCNM، هذه أيضا أخذنا سابقا. الجزء الخاص قلنا بالجراوند بالسبيس سيجمنت الجراوند ستيشن الخاصة بالسبيس سيجمنت، هذا أيضا يكون موجود جزء بالساتلايت اللي هو راح يتصل بالجزء الموجود على الأرض من أجل تيليمتري تراكنج كوماند اند مونيتورنج، المراقبة وإرسال الكوماندز والتليمتري، إرسال المعلومات الخاصة بالسنسورز المتحسسات، تراكنج تعقب الساتلايت إنه يكون بمكانه الصحيح. خلينا نجي إلى الأول شيء بالساتلايت باص اللي هو الفيزيكال ستراكشر. راح ناخذ الأربعة، هذني الأربعة راح ناخذهن. The physical structure of the satellite provides a home for all of the components of the satellite. يمثل home البيت يعني الخاصة بكل الأجزاء مالت الساتلايت. all components of the satellite. الأجزاء كلها راح تكون وين؟ مغلفة داخل هذا الهيكل الخارجي. The basic shape of the structure depends on the method of stabilization employed to keep the satellite stable and pointing in the desired direction. طبعا هذا الشيء راح يعتمد على شنو؟ الطريقة مالت stabilization، شكل الهيكل مال الساتلايت. راح نلاحظ الآن إنه شكل الساتلايت الهيكل الخارجي ترتيبه يعتمد حسب طريقة الاستقرار مالته. شلون راح احنا نريد الساتلايت يكون مستقر بطريقة صحيحة، يكون مستقر بمدار بطريقة صحيحة. الشغلة الأولى. الشغلة الثانية لما يكون مستقر، لما نسوي عملية stabilization عملية اتزان مالته التوازن مالته، لازم طبعا ما يأثر على إرسال الإشارة. احنا نريد الإشارة دائما تكون مرسلة بالاتجاه الصحيح إلى الانتنز الموجودة على الأرض. نحاول بالقيام بعملية stabilization عن طريق السيطرة عليه من غير ما يأثر على الإشارة مالتنا. طبعا قلنا employed to keep the satellite stable، هاي stabilization خليه مستقر، and pointing in the desired direction ويأشر بالاتجاه الصحيح على الانتنز الموجودة بالأرض in order to keep antennas properly pointing to the earth. طبعا حتى شنو؟ تكون هاي الانتنز تأشر بصورة صحيحة على الأرض إلى الأرض. Two methods are performed. طريقتين يتم إنجازها. الطريقة الأولى ما تسمى بالspin stabilization. spin دوران يعني حول نفسه. طريقة spin stabilization عادة تكون بحالات عندما يكون الشيب مالت الهيكل of the structure of the satellite، شكل الهيكل الخاص بالساتلايت يكون cylindrical مثل هاي الصورة. نلاحظ هذا Intelsat 4 يكون هذا الجزء cylindrical. طبعا في هذا الجزء اللي يكون يدور spinning وجزء اللي يأشر ثابت antennas. طبعا هذا الجزء السلندريكال يكون مغلف بالخلايا الشمسية، لأن هو راح يبقى سلندريكال. فالخلايا الشمسية حتى تولد الطاقة راح تكون توضع على هذا الجزء
السلندريكال. الجزء الآخر ما يسمى بال 3 axis، النوع الآخر من الطريقة الخاصة بال stabilization للphysical structure. 3 axis أو body stabilization راح يصممون الهيكل الphysical structure، الهيكل الخارجي مال satellite فيزيائي، طريقة بحيث راح نقوم بعملية stabilization عن طريق ما يسمى بال 3 axis. 3 axis هنا السيطرة تكون هنا مو cylindrical، هنا الساتلايت يكون بالنسبة للأرض ثابت، هذا يكون يدور حول نفسه، هذا الجزء فقط هذا يكون ثابت، لكن عن طريق شنو يتم عمل الستابلايزيشن؟ عن طريق 3 أجزاء، 3 إحداثيات خاصة به، 3 أجزاء تعرف على أنه الرول pitch and yaw، 3 أنواع، 3 أجزاء بي خاصة بالستابلايزيشن وعملية الموازنة مالته. بالتالي راح يبقى الجسم مالت الستلايت ثابت بالنسبة للأرض، ذلك يسموه body stabilization، أيضا يسموه 3 axis، أو في بعض الأحيان لأنه الجسم يكون هذا يدور حول نفس الجسم مالته، هذا يكون ثابت بالنسبة للأرض، راح يكون body stabilization. طبعا أنا جاي أقول على الجسم الخاص بالستلايت، مو مداره ويا الأرض، هذا يكون طبعا التوجيه هذا بالspin stabilization يكون ثابت بالنسبة للأرض، توجيه directions مالت الإشارات، بس هذا الجزء فقط يدور على مود حتى يكون مستقر الستلايت بالمدار مالته، هذا لا، طريقة تختلف. نجي إلى النقطة الثانية اللي هي Power Subsystem، الجزء الخاص بالقدرة، يعني الطاقة بالستلايت. The electrical power for operating equipment on a communication satellite is obtained primarily from solar cells. طبعا نعرف، ذاكرين احنا سابقا أنه الطاقة الكهربائية حتى الأجهزة بالستلايت تكون تعمل operating يتم الحصول على هذه الطاقة من السولار سيلز، الخلايا الشمسية. السولار سيلز شنو تقوم بعمل تحويل convert incident sunlight into electrical energy، تحول sunlight المسلط ضوء الشمس اللي يسلط عليها إلى الطاقة الكهربائية. طبعا بحالة، خلينا نشوف بحالة spin stabilized satellite اللي أخذناه الآن بالسلايد اللي فات. The spin stabilized satellite usually has cylindrical panels. مثل ما لاحظنا هو الشكل مالته عادة يكون اسطواني، الجزء الخاص اللي تحت الجزء الانتن البادي الخاص به يكون اسطواني، والسولار سيلز تكون موجودة أو توضع على هذا الجزء الاسطواني دائر مدايره. طبعا ممكن يكون بعض الاكستنشن بيها، انه امتداد بعض الاجزاء بيها حتى نضيف تعرض اكثر للخلايا. طبعا هذا بحالة السبين ستابلايز راح تلاحظون هو جزء اسطواني، فطبعا هو من جاي يدور الجزء المعرض للشمس يكون تقريبا نصه او اقل معرض دائما للشمس، لان جزء اكو دائما راح يدور، فجزء يكون باتجاه الشمس وجزء اخر على الظلمة وهو يدور، فطبعا ما راح تكون كل السولار سيلز تعمل بنفس الوقت تأخذ الطاقة الشمسية. هنا بال 3 axis stabilized satellite هنا better utilization of solar cell area. Okay, the 3 axis stabilized satellite configuration، هذا التنظيم الخاص بال 3 axis stabilized satellite allows for better utilization، استخدام أفضل of solar cell area، مساحة الخلايا الشمسية. Since the cells can be arranged in flat panels. ليش؟ لأن نقدر نرتب الخلايا في ألواح مستوية فلات. طبعا راح تكون معرضة تتمدد مثل ما لاحظنا بشكل السابق الستلايت، تكون هذه ألواح متمددة وفلات، وراح تكون تتعرض دائما للشمس. طبعا all spacecraft must also carry storage batteries. نعرف انه ما راح نعتمد فقط على السولار سيلز، كل هذني المركبات الفضائية يعني من ضمنها القمر الصناعي لازم تحتوي على شنو؟ الستورج باتريز، بطاريات خاصة بالخزن. ليش؟ to provide power during launch and during eclipse periods when sun blockage occurs. طبعا خلال اللانش الخاص، الإطلاق الخاص بالستلايت، أول ما كيف راح يشتغل؟ أول ما يتم وضعه بمداره يحتاج بعض الطاقة،
وبعد تو خلوه بالمدار، فراح يستخدم الباتري حتى يبدي بداية العمل مالته، مثل extended solar cells وهاي الأشياء. راح يمدد الخلايا الشمسية مالته، يشغل الأشياء الخاصة به، الأنظمة الخاصة به، وراها بتبدأ تعمل السولار سيلز. هاي الحالة الأولى، هاي أول شيء. الشيء الآخر اللي هو خلال الأوقات اللي يكون مثل كسوف. شنو مثل كسوف؟ يكون مثلا يكون ظل الأرض يكون على الستلايت صاير أثناء ما يدور، فهذا الجزء راح يكون الستلايت ما راح يكون معرض للشمس أصلا في هاي الأوقات. فبهالحالة راح يكون اعتماد على إن السولار سيلز دائما راح تشحن هاي الباتريز طبعا، فراح يعتمد على الباتريز، على الستورج باتريز. راح ياخذ طاقته من الباتريات الموجودة بيه. وطبعا بحالة إنه من يتعرض للشمس راح يكون يشتغل على السولار سيلز، وأيضا راح يخزن جزء بالستورج باتريز، وهذا الشيء راح يستخدمه، هذا الجزء المخزون، في حالة إنه احتاج مثلا حتى أثناء عمله، مثلا صارت أوقات صار ظل على الستلايت، يعني يكون غير معرض للشمس، فراح يستخدم الباتريات الخاصة به. طبعا the power generating and control systems on a communications satellite account for a large part of its weight. الجزء الخاص بالباور مالت الستلايت يمثل جزء كبير من الوزن مالته، الويت مالته، تقريبا 10-20% من الوزن الجاف كلي مالته. خلينا نجي إلى الاتيتيود كنترول، السيطرة على الاستقرار مالته مال الساتلايت. The attitude of a satellite refers to its orientation in space with respect to Earth. نريد يكون مستقر وين؟ بالorientation، بالاتجاه مالته، اتجاهات بالنسبة للأرض، فهذا يسمى attitude of a satellite. Attitude control is necessary. نحتاج إنه نقوم بعملية سيطرة على attitude so that the antennas تكون ليش؟ لأنه antennas which usually have narrow directional beams are pointed correctly towards Earth. نعرف إنه هو الانتناز الخاصة بالستلايت تكون بيها narrow beam. نتذكر احنا سابقا أخذنا بالانتنا إنه يكون كل ما الجين عالي يكون عندنا الانتنا يكون more directional. فطبعا الستلايت الانتنا الخاصة بالستلايت يكون جينها عالي، لأنه نحتاج إنه الإشارة توصل، يعني تنضاف على الباور. كل ما الجين أفضل يعني أعلى، كل ما أفضل راح ينضاف على الباور مالتنا بالريسيفينج باور. طبعا بهالحالة راح تكون الانتناز ترسل narrow beams، حزم ضيقة تكون. فطبعا أي تغير أو يعني شوي يصير فد عملية تزحف بين اللينك الواصل بين الساتلايت الانتنا والانتنا اللي هو بالإيرث ستيشن، راح تروح الإشارة. نلاحظ احنا بالنسبة حتى بالتيفي برودكاستنج الخاص، يعني الاستقبال التلفزيوني الخاص بالساتلايت، إنه الدش الموجود بالبيت إنه إذا أي حركة شوي راح تروح الإشارة، لأن يكون الإشارة very narrow beam، تروح الاتجاه الإشارة ترسل من الأنتنة تكون بحزم ضيقة جدا، مو مثل مثلا الأنتنة الخاص مثلا بالواي فاي فرضا اللي يكون تقريبا omnidirectional كل الاتجاهات. أي مكان تخلي الأنتنة تغير اللابتوب مالتك لا مو مشكلة، تستقبل الإشارة. بالستلايت لا، يكون الأنتنة بنارو بيم، radiation pattern مالته لاحظة تكون الحزمة مالت الإرسال والاستقبال ضيقة. فطبعا حتى نحافظ على هذا الشيء ويكون دائما البيمز الحزم توصل مباشرة للأنتنة بالإيرث ستيشن، لازم نحتاج الاتيتيود كنترول. لازم يكون التوجيه مالته الأورينتيشن، التوجيه مالته الستلايت يكون دائما صحيح، لذلك نحتاج الاتيتيود كنترول، مهم جدا. طبعا احنا عندنا several forces can interact to affect the attitude of the spacecraft. طبعا احنا ليش نحتاج attitude control؟ لأن اكو بعض القوى الموجودة بالفضاء راح تأثر interact، تتفاعل وتأثر على الاتيتيود مالت هاي الspacecraft، تأثر عليه. عندنا شنو ال gravitational forces from the sun, moon and planets. عندنا القوى الجاذبية موجودة بالشمس، القمر، الكواكب الأخرى، كويكبات تعدى القريبة. solar pressures acting on the spacecraft body، الضغط الشمسي اللي يأثر على الجسم الخاص بالستلايت، الانتنز مالته والسولار بانلز، الألواح الشمسية الخاصة به. عندنا الإيرث magnetic field،
المجال المغناطيسي الخاص بالأرض أيضا يأثر على الاتيتيود مالت الساتلايت. طبعا بهالحالة احنا من عندنا الاتيتيود أول شي لازم نسوي عملية مراقبة للأورينتيشن مالته، لطريقة التوجه مالته بالنسبة للأرض. فطبعا يتم مراقبته هذا بالساتلايت by infrared horizon detectors، عملية مراقبة للتحقق من الأفق مالته، التوجيه مالته والتوجه نحو الأرض عن طريق infrared، طريق الديتكتورز تتحقق عن طريق تحت الحمراء، الإشارة تحت الحمراء، فيصير عملية الأورينتيشن مونيتور، فراح يعرفون إنه صار في التغيير بالأورينتيشن مالته حتى يعدلوه. طبعا since the earth is not a perfect sphere، عندنا الأرض هي مثل ما أخذنا سابقا الإسنتريسيتي، وقلنا الإسنتريسيتي لما تكون زيرو معناته هذا الشيء يكون دائري، المدار مثلا دائري. أيضا قلنا إنه الأرث الإسنتريسيتي مالتها مو زيرو، تقريبا 0.08 وبعد أرقام. إذا عندنا تكون مو perfect sphere، ما تكون الأرض كرة مثالية. إذا ناخذ مقطع من عندها وناخذ الدائرة تكون الإسنتريسيتي مو دائرية تماما. So since the Earth is not a perfect sphere, the satellite will be accelerated toward one of two stable points. لأنه الأرض ما تكون كروية صورة يعني perfect مثالية، فشنو راح يصير؟ الساتلايت دائما راح يحاول إنه يصير عملية دريفت، نلاحظ إنه يزحف إلى نقطتين استقرار مالته بالإيكويتور بلين، بالجزء أو البلين الإيكويتور. البلين نعرف الإيكويتور بلين اللي هو حول خط الاستواء، فالساتلايت دائما راح يزحف نحو نقطتين، وهذين النقطتين صايرات بال 105 ويست وال 75 ايست اللونجيتيودز. اللونجيتيود 105 ويست وال 75 ايست وين؟ على المدار من خط الاستواء، يعني لاتيتيود 0 ويكون 105 ويست و 75 ايست. لذلك if no orbit control اللي هو station keeping is provided، ما راح نسيطر على الأوربت، ماكو سيطرة على الأوربت، the satellite will drift to and eventually settle at one of the stable points. إذا متروك بدون orbital control راح يتزحف. احنا سابقا قلنا نحتاج دائما orbital control، عملية السيطرة على المدار دائما راح نحاول نسيطر على المدار حتى يبقى بمداره. إذا ما يبقى بمداره، ما نسيطر عليه حتى يبقى بمداره، هو راح بمرور الزمن حتى الوقت يكون طويل بعض الأحيان، لكن راح يزحف ويستقر بنقاط معينة. هذين النقطتين 105 ويست و 75 ايست. خلينا نلاحظ بهذا الفيجر. هنا عندنا هذا الساتلايت، نركز هنا بالفيجر، لاحظوا هنا عندنا هنا هذا المدار الإيكويتر هنا، هاي هنا طبعا 65 بولج، هذا الفرق ما بين الأرض، يعني الأرض عندنا تكون تقريبا مفلطحة من خط الاستواء أعرض، فيكون عندنا تقريبا 65 متر. الفرق بالعرض بين ما أنه ناخذ الجزء كدائرة، الجزء الخاص بخط الاستواء شوي طالع 65 كيلومتر أعرض. عندنا هذا الجرينج زيرو، ونلاحظ عندنا الساتلايت المهم إنه اللي نريد نشوفه هنا إنه راح شي يصير بيه دريفتنج، راح يزحف وين؟ لهاي النقطة 75 إيست وهنا ويست. طبعا احنا جاي ننظره لأنه احنا على الأرض وجاي ننظر للأعلى، فجاي يصير إيست منه، جاي ننظر للساتلايت فوق جاي نباوع عليه، فراح يزحف وين؟ إلى هذا الجزء إيست. فالإسقاط هذا إذا نشوفه، إذا نحط إسقاط على الأرض راح يكون هاي 75 إيست بالشرق، وهنا راح يكون 105 ويست راح يزحف. فاحنا نحاول نسوي orbital control حتى الساتلايت ما يطلع إلى هاي النقطة. بعض الأحيان تسمى هذه النقاط graveyards، يعني مثل المقبرة الخاصة بالساتلايت، لأن هو بكل الحالات إذا انترك راح يروح وين؟ بهالنقطة. فاحنا نحاول عمل orbital control إليه. طبعا هاي بحالة هذا GSO satellite stable points. خلينا نجي للجزء الرابع اللي هو orbital and thermal control. هسه عملية الكنترول اللي نحتاجها، هسه قلنا إنه نحتاج لين orbital control، وأيضا نحتاج أيضا الحرارة، السيطرة على الحرارة اللي هي thermal control. orbital control often called station keeping، اللي يسموها station keeping is the process required to maintain a satellite in its proper orbit location. هي العملية اللي نحتاجها حتى نحافظ على الساتلايت بالمدار الصحيح مالته. due to large
temperature variations experienced by the satellites thermal control need to be used. أيضا نحتاج ما يسمى بالthermal control. ليش؟ لأنه أكو تغير كبير يصير بالحرارة على الساتلايت. ليش؟ لأن عندنا sun radiation heats one side of a space aircraft أو space specific satellite. عندنا يعني السبيس كرافت أو الساتلايت، الإشعاع الشمسي راح يأثر على جزء، لأن دائما أكو جزء من الساتلايت راح يكون معرض للشمس حتى لو سبينينج، لكن جزء راح يكون معرض مباشرة للشمس، وأكو جزء راح يصير على الجزء المظلم. فهذا راح experiences low temperature of the space. راح يكون هذا الجزء المعرض للشمس راح يتعرض للحرارة، والجزء الآخر اللي هو يكون معرض للسبيس الجزء المظلم راح يكون بالعكس low temperature. فطبعا هنا several satellite equipment generates heat also and need to be thermally controlled. بالإضافة لهاي الاختلافات ما بين الجزء المعرض للشمس والجزء على الجانب المظلم اللي يكون بارد، يعني فرق كبير يكون بالحرارة. عندنا أيضا الأجهزة الخاصة بالستلايت أيضا جاي تولد حرارة، لذلك نحتاج thermal control techniques in satellites. نحتاج thermal control techniques، تقنيات خاصة وين؟ بالسيطرة على الحرارة. تتكون هذه هي إما تكون thermal blankets and thermal shields. blanket تكون يعني thermal blanket أو shields الحماية مثل الدروع، طبعا هاي حتى تحمي من الحرارة، تم تغليف الأجهزة المهمة اللي نريد نحميها من الحرارة عن طريق هذه البلانكتس اللي توزع أو تشع الحرارة، تعكس الحرارة. عندنا الراديشن ميرورز أيضا، أجزاء اللي تعكس الراديشن الجاي من الشمس. عندنا الهيت بومبس اللي راح تقوم بتوزيع الحرارة مثل المضخات، راح توزع الحرارة. وأجزاء تكون حارة جدا بالستلايت لما الأجهزة تعمل فتسوي هاي شنو؟ تسحب الحرارة تقوم بتوزيعها خارج الستلايت، أو الهيت سينكس اللي تشع الحرارة، المشعات اللي تنهي الحرارة توزعها خارجا. فالهيت بومبس راح تاخذ الحرارة من الأماكن اللي ترتفع حرارتها وتوزعها إلى السينكس حتى تروح هاي الحرارة. عندنا أيضا thermal heaters. لو نلاحظ هنا عندنا حتى هيتر تقوم بعملية تسخين. ليش هاي thermal heaters؟ لأن بعض الأجزاء لما تتعرض إلى جزء بارد، مثلا يكون على الجزء البارد من السبيس المظلم، أو في جزء ما يتعرض الستلايت للشمس، راح أكو أماكن راح تكون باردة جدا، أجزاء باردة جدا، وهاي راح تأثر على عمل الستلايت. فهنا راح نحتاج إلى إنه نحررها شوي، نضيف لها حرارة. فأكو thermal heaters اللي راح تحرر هاي الأجهزة حتى تعمل بالاستخدام الصحيح. نعرف إن دائما الأجهزة تأثر بحرارة عالية أو برودة حسب السيمي كوندكتورز الديزاين مالتها. فطبعا راح نحتاج إن تكون تعمل ضمن الشرط الثريشولد أو الشرط الخاص بعملها. فإذا كانت الحرارة قليلة أيضا جدا نقوم بعمل الهيتنج عن طريق الثيرمال هيترز حتى تكون ضمن الرينج مالت الحرارة الجيدة للعمل. إن شاء الله نكمل المحاضرة القادمة.